ايه ايه، شهرين بلا خيار وفليفله. يفضح عينه بياكل فليفله اكثر ما باكل فليفله مع الفاصوليا بزيت. لا تسبه بيتحسس. ايه حساس يقبرني، يقبرني شو حساس عنتور. راحت الشمس، تاركك بالليل برا مع البسس. خلي كل ميو تحس ببدنك يا حقير. اشوف مين بده يحميك غيري من القطاط. شو؟ طلعك لبرا؟ طلعك لبرا؟ شو؟ عض، عض بسامحك، عض بسامحك. يلا عض. إيه. صاير محترم، خلص صار محترم، ما بدي عض. ايه انتو شو اخباركم؟ حاسس اني مشتاق لكم انا، والله كثير مشتاق لكم. ايه بعرف انتو ما بينخاف عليكم. فوت بدي رد على حدا بلاقيكم رادين عني وعن 10,000 حدا ممكن يرد عني كمان. كافيين وموفيين تقبروني. ابطال ما في مثلكم، والله ما في مثلكم. انا اتحدى اذا في مثلكم بالدنيا. ويلا حمادات وما صار وعي. لا اليوم كنت فاتح على الفيسبوك هيك، بكون عالم خلص سمعنا ولا بكون عالم مقلب على الفيسبوك، بلاقي لك، بلاقيكم كل واحد سالخ قصة الشامي كيف طلع. واحد سالخ انه في انسان ماسوني طلع بالشامي، قال هذا الزلمة لازم يسيطر على عقول البشر بالوطن العربي. عم شو عمل؟ مولني وسواني فنان. هو انا شو صرت؟ صرت ماسوني، صح ولا لا يا عنتور؟ ها شفتوا كيف؟ ماسوني، ماسوني بحت. انا واضحة، ما بدها اثنين يحكوا فيها، يعني بدها اثنين يحكوا فيها، باينة ماسوني. يعني كيف بيطلع هيك اصغر فنان بياخذ بيلبورد ارابيا وبيحتل اليوتيوب ترند؟ يعني اكيد ماسوني. شفت لكم قصة ثانية، قال في واحد كمان قرر يمول الشامي كمان ليسيطر على عقول البشر، بس بطريقة ثانية، يعني هيك بدون ما يحسوا. هذاك كان عم بيقول واضحة، هذاك عم بيقول بس بطريقة مو واضحة، هو ماسوني بس مو واضحة. بصراحة أنا بأيد إنه مو واضحة أكثر، يعني مو باين علي، لأنه يعني كمان بدها اثنين يحكوا فيها. هذا شكل بني آدم ماسوني. طيب يا جماعة، يعني مو باينة، باينة شي يا عنتور؟ ها شفتوا كيف؟ إيه مو باينة. اوعى تسرب دوالي. اي والله هلا انتبهت. اوعى تحكي، خليك على شو ها. اوعى تسرب دوالي، خلينا بالسليم واصحاب، عشان ما نيمك برا واحرمك من الخيار شهرين. المهم شو كمان كنت عم بسمع قصص عن حياتي هيك غريبة عجيبة. شو سمعت قصص غريبة بس عم حاكيكم، عم بتذكر. ايه نزلت مقولة من يومين، هي دوستويفسكي بعتقد. شاهد الشامي يرد على المنتقدين ويقول، انا سارقة من دوستويفسكي، مش سارقة، حاطط الزلمة انه هو اللي حاكي هيك، انا ما دخلني، انا فنان وليس فيلسوف. شوي بتفلسف بس فنان، ما دخلني بالباقي. او بلاقي واحد شاري ميكروفون ب5 ونازل على الطريق، انت بتحبي الشامي ولا مدري مين؟ يا برني شو مهضوم، انت كتير بتضحك. انه شاهد انه احنا عم نشوف جمهور الشامي. انه بيكمش واحد بالطريق مثلا عمره صغير هيك شوي، 2000 وما بعرف 5 6، الحمد لله رب العالمين محبيني من كل الاعمار. بلاقي كمشة بالطريق، بتحب الشامي؟ الولد بيقول له ايه لانه بيحب الشامي. يقبرني ربه، لك يقبرني ربه، لك يقبرني ربه. اذا هو وشب بحب الشامي هيك، شب صغير اول طلعته، الشامي لا عليه خبر عاطل.